هاي، ازيكم عاملين ايه؟ جاي النهارده اتكلم معاكم شويه جلسة كده. لا بصوا، هو الصراحة الحلقة دي حلقة بداية تحدي بيني وبينكم وبيني وبين نفسي كمان. عارفة ان الفترة دي انا مقصرة جدا في اليوتيوب، او عامة مش مهتمية باليوتيوب جدا، او مش بنزل دايما، مش دايما موجودة. ممكن بنزل لكم فيديو في الاسبوع، ممكن ما بنزلش خالص طول الاسبوع، وبقطع فترة واكون موجودة فترة. وانا الصراحة مش حابة ده، لان انا اصلا اوريدي اول ما بدأت يوتيوب، وبحب جدا اليوتيوب. وزي ما قلت لكم، اليوتيوب بالنسبة لي هو توثيق ذكريات، عشان لما اكبر اتفرج على حياتي كانت عاملة ازاي، انا بقيت فين وكنت فين والكلام ده كله. فانا بحب اوثق ايامي وحياتي وكده. بس بسبب احيانا الضغط ما مش بقدر ان انا اصور، او مثلا حتى بصور بس مبيبقاش عندي الوقت ان انا اعمل مونتاج. وزي ما انتوا عارفين فيديو اليوتيوب عامة بيكون كبير، فبيكون محتاج وقت ومجهود اكتر. انا الصراحة مش حابة اللي احنا فيه ده، ان احنا ننزل مرة و10 لا، ومرة و10 لا. فانا اول ما بدأت التيك توك والانستجرام بدأتهم بسلسلة ال90 يوم، تحدي 90 يوم لتغيير حياتي الافضل، او تعلم مهارة جديدة كل يوم. فده كان شيء رابطني شوية، او مخليني ان انا ملتزمة بشكل اكبر. فكنت حرفيا لمدة 90 يوم بنزل كل يوم فيديو. حتى لو كنت باجي ايام مقطع، بس كنت برجع انزل تاني كل يوم فيديو كل يوم فيديو، لحد ما الحمد لله سلسلة ال90 يوم خلصت، ووصلنا لأحلى نتيجة الحمد لله. وعرفت ناس كتير، وناس كتير عرفتني، ويمكن بنينا عيلة صغيرة كيوتة كده. إذا احنا مش عيلة كبيرة قوي، بس 25,000 ده برضو عدد مش قليل. واحنا حرفيا على التيك توك دلوقتي عندنا 27,000. وكمان اكتر حاجة عجبتني وحبيتها قوي ان انا قابلت حرفيا فانز ليا هنا، وده شيء انا ما كنتش متوقعاه ولا كنت متخيلاه. شفت مرة بنت عسولة منكم، ومرة تانية شفت مجموعة من البنات ويوقفوني في الشارع يسلموا عليا كده. فانا حبيت الموضوع جدا يا جماعة، والله حاسة ان احنا عيلة كيوت وحلوة كده. فانا زي ما قلت لكم، انا بحب اليوتيوب جدا وبحب اوثق بيه كل حاجة. بس احنا قعدت مع نفسي كده اللي هو يلا ادور على حل. ايه الحل عشان خاطر التزم اكتر التزم اكتر التزم اكتر من كده؟ فافتكرت سلسلة ال90 يوم اللي انا عملتها عشان اورط نفسي زي ما الدحيح بيقول. فورط نفسك. فانا قلت ايه، خلاص، هو فكرة ان انا انزل فيديو يوميا على اليوتيوب ده شيء صعب، وبالنسبة للضغط اللي انا فيه هو شيء اقرب للمستحيل. بس ليه لا نجرب ونحط تشالنج؟ ايه اللي هيحصل وهنوصل لايه؟ احنا كده كده مش خسرانين حاجة. فانا من النهاردة جاية اعمل الفيديو ده عشان احكي لكم على السلسلة اللي هنعملها على اليوتيوب. نزلت لكم اسك على الانستا قبل كده اسالكم فيه ايه السلسلة اللي انتوا حابين تشوفوها مني، ايه اللي انتوا حابين. بس صراحة ما حدش وصل للفكرة دي، الفكرة دي انا اللي وصلت لها. انتوا كمان اقترحتوا عليا افكار كتيرة قوي حلوة على الانستا، فتابعوني هناك عشان عندنا فعاليات تحفة قوي لو انتوا لسه مش متابعيني هناك. ف فالسلسلة دي أنا لما قعدت كده بيني وبين نفسي توصلت لها. أنا كشروق كده كده يوميا بطلع، بيكون عندي experience مختلفة كل يوم، سواء بصور، سواء بيكون عندي يا ربي تدريب صيفي. السنة دي كمان عملت عمل تطوعي كده هنا عشان خاطر أمارس اللغة، وده شيء بيساعدني في المدرسة أكتر. فعندي experience كتيرة طول النهار، سواء بقى بالإيطالي، سواء بالإنجليزي، سواء حتى بالعربي. فقلت ليه ما شاركوش ده؟ احنا دايما على السوشيال ميديا في الزمن ده واخدة مكان كده الناس كلها شايفاها بطريقة غلط. يعني احنا ككونتنت كريترز، مش هصنف نفسي منهم قوي، بس يعني اللي هو يلا انا بدأت او محطوطة على الطريق دلوقتي. كلكم الناس اللي ورا الشاشات اللي بتتفرج دلوقتي بتشوف ان صانعين المحتوى دول حياتهم بيرفكت، حياتهم واو، عايشين كل احلامهم، متوفر عندهم كل حاجة، كل حاجة بيرفكت، وكل حاجة اكتر من 100% كمان، وكل شيء ممتاز. بس هو العكس صحيح. ليه؟ لان اللي انتوا بتشوفوه من ورا الشاشة هو ممكن دقيقة من حياة شخص، دقيقة من 24 ساعة بتعدي على الإنسان. احنا ناس طبيعيين عايشين يومنا عادي ممكن زي أي حد، ولكن بنفرمر كده دقيقة أو دقيقتين، أو حتى بناخد ساعة أو ساعتين من يومنا عشان نصور فيديو نطلع منه دقيقة ونحطه لكم. وأكيد احنا بنحاول نصوره على أحسن وجه، ما يكونش فيه أي غلطة، يكون كل شيء بيرفكت. بس خلف الكواليس ما بيكونش
نفس الشيء خالص. الفكرة اللي أنا عايزة أوصلها اللي هي إن حياة صانعين المحتوى هي حياة طبيعية جدا. ممكن الفرق دول بس ناس شغالين على نفسهم شوية، ناس بتشارك الإيجابية اللي في حياتهم، لكن عندهم سلبيات كتير قوي محدش يعرف ايه هو اللي ورا الشاشات. فأنا فكرت في سلسلة وهي سلسلة خلف الكواليس. السلسلة دي أنا لسه مسميها معاكم دلوقتي. الصراحة حسيت أنا كنت مسميها اسم تاني بس دي طلعت معايا كده. سلسلة خلف الكواليس. هنعمل سلسلة هنزل لكم كل يوم فيديو، كل يوم فيديو لروتيني اليومي، مش روتين فلوج، يومي الطبيعي عامل ازاي بسلبياته وإيجابياته وأحزانه وأفراحه وكل حاجة. مش يعني هصور لكم كل التفاصيل قوي، مش عارفة إذا كان أنا عندي كل يوم فكرة تتصور ولا لأ، بس حتى لو كان الموضوع ممل فأنا هكشف لكم خلف الكواليس. خلف الكواليس اللي بيحصل ورا الكاميرا. احنا كصانعين المحتوى حياتنا عاملة ازاي، يعني مش مجرد بس دقيقة بنحطها وخلاص. عايزة السلسلة دي توضح حاجات كتيرة قوي. الهدف من السلسلة دي ان انتوا مثلا ما تقارنوش حياتكم بحد. انا شخصيا كشروق قبل ما ادخل المجال ده او قبل ما اعمل فيديوز وانشرها على السوشيال ميديا، تخيلوا كده ان احنا اصلا كبني ادمين بنقعد يوميا بنسكرولينج على السوشيال ميديا ممكن اكتر من نص يومي. والله العظيم يا جماعه انا قبل ما انضغط الضغط دي وقبل ما اكون صناعه محتوى ممكن كنت بقعد على التليفون سكرولينج سواء على التيك توك على الانستجرام او حتى فيديوز على اليوتيوب اكتر من 6-7 ساعات. وده شيء مريب، ده شيء مريب. تخيلوا 6 ساعات في اليوم، امال على مدار السنة بتضيعوا كام ساعة في يومكم؟ فده شيء مريب جدا. هو مش وحش ان انتوا تقعدوا على السوشيال ميديا، لا السوشيال ميديا بتعلمكم حاجات كتيرة كمان حلوة، بس الغلط نفسه ان انتوا تقعدوا الفترات الكبيرة قوي دي. فزي ما قلت لكم السلسلة دي الهدف منها ان انتوا ما تقارنوش حياتكم بحد، ان انتوا الدقيقة اللي انتوا بتشوفوها قدامكم دي او الفيديو اللي انتوا بتشوفوه قدامكم دي ما تحدوش منه حياة شخص. يعني ممكن احنا نشوف صور كتير على السوشيال ميديا، صور كتير فيها ناس بتضحك، فيها ناس مع بعضها، بس احنا مش عارفين ورا الوشوش دي ايه، مش عارفين جوه الاشخاص دي ايه، مش عارفين ورا الضحكة دي ايه، هل هي فرحة بجد ولا هي حزن. فاحنا دايما كصناع محتوى بنحاول نطلع الايجابيات اكتر من السلبيات، وده بيأثر على ناس كتيرة قوي. زي ما قلت لكم الناس اللي بتضيع 10 ساعات من يومها على التليفون، فيديو بيقابلك واو ده اشترى عربية، طب انا ليه ما اشتريتش عربيه؟ واو ده بيعمل فلوس كتير قوي، طب انا ليه ما عملتش فلوس؟ فيديو حزين فادخل في دوامه اكتئاب. فيديو سعيد قوي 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 فيرفع الادرينالين عندك جدا. فيديو قرآن، فيديو اغاني، فيديو معرفش ايه، فيديو معرفش ايه، فيديو معرفش ايه. فده كله بيأثر على نفسية الإنسان وعلى حياة الإنسان اللي بيتفرج، لأن اللي بيصور وبينزل ده إنسان عارف الحقيقة كاملة وعارف اللي ورا الكواليس. فعشان كده دي السلسلة هتبقى اسمها خلف الكواليس. ف... نصيحتي في الفيديو ده بجد بجد، ما تقارنوش حياتكم بحد، ما تقارنش نفسك بحد، سواء في الحياة الطبيعية سواء على السوشيال ميديا سواء أي حاجة. انت ليك الحق انك تقارن نفسك بشخص واحد بس. هو مين الشخص ده؟ نفسك بس امبارح. هل انت النهاردة احسن من امبارح؟ هل انت النهاردة احسن من اسبوعين فاتوا؟ احسن بمعنى انت محقق حاجات، يعني انت مش في نفس مكانك، او انت مثلا منزلتش عن المكان اللي انت فيها، لا انت بتتعلم، انت بتعمل واقول لكم على حاجه، النتيجه مش بتشوفوها في ساعتها. للاسف النتيجه مش بتشوفوها في ساعتها، ولا النجاح سهل. النجاح ما بيجيش مره واحده، النجاح بيجي على مراحل، وبدايه النجاح هو الفشل، فشل ثم فشل ثم فشل ثم فشل، فشل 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 حتى مليون فشل ثم النجاح. ليه ربنا بيعمل كده؟ عشان لما توصلوا للنجاح يحسسكوا بقيمته. والنجاح ده مش لازما دايما يبقى فلوس، ممكن يكون تعليم، ممكن يكون حياة. النجاح لكل شخص فهو شيء مختلف. النجاح حتى في تكوين أسرة، في نجاح عيلة، بالنسبة لشخص تاني ممكن يكون النجاح في التعليم، شخص آخر ممكن يكون له النجاح على السوشيال ميديا. فزي ما بقول لكم متقارنوش حياتكم بحياة حد آخر،
ما تقارنوش نفسكم غير بنفسكم قبل كده، واشتغلوا واجتهدوا على نفسكم، متمشوش ورا شغفكم. ممكن يعدوا عليكم فترات انتوا حتى مش قادرين تكملوا، بس كملوا كملوا دايما، وعندكم ثقة في ربنا كبيرة ان انتوا لا هتوصلوا، وهيجي اليوم اللي تقولوا فيه الحمد لله. الحمد لله، لا الحمد لله انا عايش الحياة اللي كنت بتمناها زمان. لا الحمد لله انا كل التعب اللي شفته او كل التعب اللي مريت بيه انا شايف النتيجة بتاعته دلوقتي. وممكن النتيجة دي تكون بعد سنتين، ممكن تكون بعد شهر، ممكن تكون بعد يومين. ففي نتيجات سريعة وفي نتيجات بتاخد سنين. ناس كتيرة نجحت بعد محاولات كبيرة. ممكن ناس بتقعد تحاول 10 15 سنة، ناس بتقعد تحاول لحد ما تموت، بس دايما عندهم يقين ان ربنا مش هيضيع تعبهم على الفاضي. فسلسلة خلف الكواليس هتوريكم خلف الكواليس. هتوريكم ان احيانا ورا الشاشة دي بيكون في اكتئاب، احيانا بيكون في زعل، احيانا بيكون في بكاء. ممكن حد يكون قبل ما بيطلع كده يصور فيديو بيكون لسه ماسح دموعه، بيرسم ابتسامة كدابة، هي مش كدابة بس عشان خاطر ما ينشرش سلبيات، ويبدأ يصور الفيديو ويضحك ويا جماعة معرفش ايه. ممكن حد لسه طالع من مشكلة بس هو محتاج ان هو يستمر ويكمل، فيلا حد حياته اصلا كلها اكتئاب بس يلا خرج النهاردة اخد صورة وهو بيضحك ويلا وقام نشرها، احنا نشوفها نقول لا الشخص ده 100 ده عايش حياة اللي انا بحلم بيها. ليه يا رب انا مش مكانه؟ فلا، فاتمنى السلسلة دي تكون مفيدة، واتمنى التزم بيها على قد ما اقدر. عايزة تشجيع منكم هنا في التعليقات، عشان اتمنى بجد ان انا التزم بيها. الفيديو ده متصور النهارده يوم السبت، وان شاء الله هنزله يوم الاحد، والسلسله هتبدا اول حلقه ليها من يوم الاثنين. ممكن انا عكست الاسبوع شويه، بس ممكن عشان احنا هنا في ايطاليا السيستم مختلف شويه. هو الاسبوع بيبدا من يوم الاثنين، والسبت والحد هما الاجازه. ف الحمد لله انا خدت الخطوه وصورت الفيديو ده، وإن شاء الله التزم بالسلسلة دي وأوريكم خلف الكواليس بجد. وأتمنى سلسلة خلف الكواليس تعجبكم، تستفادوا منها وتتعلموا منها كتير. وبس كده يا جماعة، أتمنى تكونوا انبسطتوا واستفدتوا من الفيديو. وقبل ما أقفل الفيديو كمان هقول لكم ما تقارنوش حياتكم بحد، ما تقارنش نفسك غير بنفسك زمان، واشتغل دايما على أهدافك ومستقبلك وحياتك. اشتغل دايما على حاجات محدش يقدر ياخدها منك، زي علاقتك بنفسك، جسمك، علاقتك بربنا، حاجات محدش يقدر ياخدها منك. وبس كده عشان ما اطولش عليكم. بصراحة مبسوطة بالفيديو، عندي احساس كده حلو وتشجعت جدا ليه كمان، وتحمست جدا للسلسلة. فبس كده، اتمنى تكونوا انبسطتم واستفدتم. ما تنسوش تحطوا اللايك والسبسكرايب عشان عايزين نكبر العيله بتاعتنا هنا، عاوزين نوصل لنفس الاعداد يا جماعه اللي عندنا على المنصات التانية. وبس كده، ما تقارنش نفسك بحد، ارمي وورط نفسك. نفسك على رأي الدحيح. باي.